عليكم الزلف الاول. اليوم ندير لكم اللحم الحلو. كاينين خاوات طلبوه مني. هنا درت قطعه من اللحم ولا تقطعيه صغار كما تحبي. درت شوية ملح، شوية تاع قرفه، عود تاع قرفه ثاني، شوية السمن. راني نحمر في هذيك القطعة تاع اللحم حتى تولي حمراء هكذا. surtout تخمر اللحم الحلو هي الساعة مرسوله كيغسلو ما السطوح الزمن تدير السطح ما تبغان. دونك شطح السمن، شطح الزيت، شطح الملح، شطح القرفه وحيد يون الاكيه. هنا في القرفه هكايا على السطوح هكايا غادي يقلو مرسوله يغسلو ما زوير. ساعة تاع قيت تاع باردون ساعة في الفرس كي توح ماشي حولها في الفرس كي توح كاين هكا نغ ربع تنصف تاع الماس كرسي تاع الماس زوم على 4 سخن نديرو نربع هكايا هكا غادي يجي زوير. شوفوا البنات راهي تقلى، تقلى نزيد هذيك البصله صغيرة. راني غاسه تقل وصلتني درت ديك حنا ربع الصفر هذا. مرقه سخن غزل الكيس وريتو راه مليح زمان. هاتايا هاد غادي نجيبو كسومني بالبصليه ومن بعد نقلب في السنان 3 كيلو. شوفوا البنات اللحم تاعي طاب، نحيه نديرو في جهة. انا نحب المرقه تاعي تكون هكذا، معليش تجيني تجيني un peu foncée، نحبها هكذا. ندير نص كاس تاع السكر ونص كاس تاع مزهر، voilà voilà هكذا. نخليهم هكذا يغلاو. كي يغلي نوليو نشوفو كيفاش نديرو. شوفوا البنات كي درت السكر نسيت، سمحوا لي ما درت نقول لكمش المقادير. التفاح جوج هكذا حبات تاع التفاح ديتهم الداخل باش يطيبوا شوية، بصح لازم يطيبوا، لازم يشدوا رواحهم، ماشي يطيبوا كاع حتى يذبالوا. هنا وهنا راني نفور في الزبيب مع المشماش. هذيك العينة نضيفها على فان. هذايا خدمة غسلت عقاين تفاح كلاصوصنيا ميغرا السكر خمس عقاين تفاح سقب شختين تسكر غسلت القرص. راني ثانية نجمة الأرض هاني دات هاتا بيض القرفة هاتا راني غاستايا على فريدة. voilà هذا واش يخدم نجمة الأرض. هاد السليد فريدة c'est pour toi. هذا نخدم غاس نجمة الأرض هنيا الداخل. ثورا سرغ الغدا تجي غاد تفحني معنا غاد تجي تجم تاع غتهبو الا قد تسدي مانيس. اسرغ الغدا هكايا هاتايا هذايا سكرايا سفورو يغ المشماشني وحيد الزبيبني مرافكا العيني يرضو كان يسهل السريله كانت يقرا داخل داخل الشطرنت. بنات اللحم الحلو تاعي وجد. كي درت هادوك les pommes داخل هذيك المرقه كي طابو شوية زدت هذاك الزبيب مع المشماش مع العين. من بعد طفيت عليهم النار. من بعد نسربيهم هكذا. درت شوية جنجلان شوية les ananas هكذا. المرقه تاعو المرقه تاعو كيفاش جات. شوفوا شوفوا المرقه هاي خضرة تجي روعه. راهو سخون بزاف. كي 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 يولي بارد يبان كيسي كي العسل. voilà هذا voilà اللحم الحلو ندقلو اكسوم لي فضيخ تاكايا الموصو. تفحني سكرتي الماس زبيبني كرختها كتاكا ديكورا شوية جنجلان وحيد les ananas pardon. إمي غنخدم غتي تفحني زقلينا كسكرني المنظرني. ومن بعد إمي تروح كانت تو مي تروح تثبت التفاحينيا غير غاس الزبيبني واحد المشماش راني غاس العينيا تجي شي تروح يركب دابريد سنسغاس مثلا ماشي قوا تفاحنيا ولي هذا ماشي هو هذا توا توا معنا تقيمة كنتبد. صحة فطوركم، الى اللقاء.